اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم انی اسألک باسمک یا اللہ یا رحمن یا رحیم یا کریم یا مقیم یا عظیم یا قدیم یا علیم یا حلیم یا حکیم سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا سید السادات یا مجیب الدعوات یا رافع الدرجات یا ولی الحسنات یا غافر الخطیئات یا معطی المسئلات یا قابل التوبات یا سامع الاصوات یا عالم الخفیات یا دافع البلیات سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا خیر الغافرین یا خیر الفاتحین یا خیر الناصرین یا خیر الحاکمین یا خیر الرازقین یا خیر الوارثین یا خیر الحامدین یا خیر الذاکرین یا خیر المنزلین یا خیر المحسنین سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من لہ العزت والجمال یا من لہ القدرت والکمال یا من لہ الملک والجلال یا من هو الکبیر المتعال یا منشئ السحاب الثقال یا من هو شدید المحال یا من هو سریع الحساب یا من هو شدید العقاب یا من عنده حسن الثواب یا من عنده الکتاب سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللہم انی اسألک باسمک یا حنان یا منان یا دیان یا برہان یا سلطان یا رضوان یا غفران یا سبحان یا مستعان یا ذا المن والبیان سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من تواضع كل شيء لعظمته یا من استسلم كل شيء لقدرته یا من ذل كل شيء لعزته یا من خضع كل شيء لهيبته یا من انقاد كل شيء من خشيته یا من تشققت الجبال من مخافته یا من قامت السماوات بأمره یا من استقرت الأرضون بإذنه یا من يسبح الرعد بحمده یا من لا يعتدي على آل مملكته سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا غافر الخطایا یا کاشف البلایا یا منتہی الرجایا یا مجزل العطایا یا واہب الہدایا یا رازق البرایا یا قاضی المنایا یا سامع الشکایا یا باعث البرایا یا مطلق الاسارا سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا ذا الحمد والثناء یا ذا الفخر والبہاء
يا ذا المجد والثناء يا ذا العهد والوفاء يا ذا العفو والرضا يا ذا المن والعطاء يا ذا الفصل والقضاء يا ذا العز والبقاء يا ذا الجود والسخاء يا ذا الآلاء والنعماء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع يا صانع يا نافع يا سامع يا جامع يا شافع يا واسع يا موسع سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا صانع كل مصنوع يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مكروب يا فارج كل مهموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مخذول يا ساتر كل معيوب يا ملجأ كل مطرود سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا عدتي عند شدتي يا رجائي عند مصيبتي يا مونسي عند وحشتي يا صاحبي عند غربتي يا ولي عند نعمتي يا غياثي عند كربتي يا دليلي عند حيرتي يا غنائي عند افتقاري يا ملجائي عند اضطراري يا معيني عند مفزعي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا علام الغيوب يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا كاشف الكروب يا كاشف الكروب يا مقلب القلوب يا طبيب القلوب يا منور القلوب يا أنيس القلوب يا مفرج الهموم يا منفس الغموم يا منفس الغموم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا دليل يا قبيل يا مديل يا منيل يا مقيل يا محيل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين يا صريخ المستصرخين يا جار المستجيرين يا أمان الخائفين يا عون المؤمنين يا راحم المساكين يا ملجأ العاصين يا غافر المذنبين يا مجيب دعوة المضطرين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا الجود والإحسان يا ذا الفضل والامتنان يا ذا الأمن والأمان يا ذا القدس والسبحان يا ذا الحكمة والبيان يا ذا الرحمة والرضوان يا ذا الحجة والبرهان يا ذا العظمة والسلطان
یا ذا الرأفة والمستعان یا ذا العفو والغفران سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من هو رب كل شيء یا من هو الہ كل شيء یا من هو خالق كل شيء یا من هو صانع كل شيء یا من هو قبل كل شيء یا من هو بعد كل شيء یا من هو فوق كل شيء یا من هو عالم بكل شيء یا من هو قادر على كل شيء یا من هو يبقى ويفنى كل شيء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملقن يا مبين يا مهون يا ممكن يا مزين يا معلن يا مقسم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب یا من هو في ملكه مقيم یا من هو في سلطانه قديم یا من هو في جلاله عظيم یا من هو على عباده رحيم یا من هو بكل شيء عليم یا من هو بمن عصاه حليم یا من هو بمن رجاه كريم یا من هو في صنعه حكيم یا من هو في حکمته لطیف یا من هو في لطفه قدیم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب یا من لا يرجى إلا فضله یا من لا يسأل إلا عفوه یا من لا ينذر إلا بره یا من لا يخاف إلا عدله یا من لا يدوم إلا ملكه یا من لا سلطان إلا سلطانه یا من وسعت كل شيء رحمته یا من سبقت رحمته غضبه یا من أحاط بكل شيء علمه یا من ليس أحد مثله سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب یا فارج الهم یا کاشف الغم یا غافر الذنب یا قابل التوب یا خالق الخلق یا صادق الوعد یا موفی العهد یا عالم السر یا فالق الحب یا رازق الانام سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا وفي يا غني يا ملي يا حفي يا رضي یا زکی یا بدی یا قوی یا ولی سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من اظہر الجمیل یا من ستر القبیح یا من لم یؤاخذ بالجریرہ یا من لم یاتک الستر یا عظیم العفو یا حسن التجاوز یا واسع المغفرة یا باسط الیدین بالرحمہ یا صاحب کل نجوى یا منتہى کل شکوى سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا ذا النعمت السابغة یا ذا الرحمت الواسعة یا ذا المنت السابقة یا ذا الحکمت البالغة یا ذا القدرة الكاملة یا ذا الحجة القاطعة یا ذا الکرامت الظاہرة یا ذا العزة الدائمة یا ذا القوة المتینة
یا ذا العظمت المنیع سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا بدیع السماوات یا جاعل الظلمات یا راحم العبرات یا مقیل العثرات یا ساتر العورات یا محیی الاموات یا منزل الآیات یا مضاعف الحسنات یا ماحی السیئات یا شدید النقمات سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللہم انی اسألک باسمک یا مصور یا مقدر یا مدبر یا مطہر یا منور یا میسر یا مبشر یا منذر یا مقدم یا مؤخر سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب البیت الحرام یا رب الشہر الحرام یا رب البلد الحرام یا رب الرکن والمقام یا رب المشعر الحرام یا رب المسجد الحرام یا رب الحل والحرام یا رب النور والظلام یا رب التحیت والسلام یا رب القدرت فی الانام سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا احکم الحاکمین یا اعدل العادلین یا اصدق الصادقین یا اطہر الطاہرین یا احسن الخالقین یا اسرع الحاسبین یا اسمع السامعین یا ابصر الناظرین یا اشفع الشافعین یا اکرم الاکرمین سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا عماد من لا عماد له یا سند من لا سند له یا ذخر من لا ذخر له یا حرز من لا حرز له یا غیاث من لا غیاث له یا فخر من لا فخر له یا عز من لا عز له یا معین من لا معین له یا انیس من لا انیس له یا امان من لا امان له سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللہم انی اسألک باسمک یا عاصم یا قائم یا دائم یا راحم یا سالم یا حاکم یا عالم یا قاسم یا قابض یا باسط سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا عاصم من استعصم یا راحم من استرحم یا غافر من استغفر یا ناصر من استنصر یا حافظ من استحفظ یا مکرم من استکرم یا مرشد من استرشد یا صریخ من استصرخ یا معین من استعان یا مغیث من استغاث سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا عزیز لا یضام یا لطیف لا یرام یا قیوم لا ینام یا دائم لا یفوت یا حی لا یموت یا ملک لا یزول یا باقی لا یفنا یا عالم لا یجہل یا صمد لا یطعم یا قوی لا یضعف سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب
اللهم إني أسألك باسمك يا أحد يا واحد يا شاهد يا ماجد يا حامد يا راشد يا باعث يا وارث يا ضار يا نافع سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا أعظم من كل عظيم يا أكرم من كل كريم يا أرحم من كل رحيم يا أعلم من كل عليم يا أحكم من كل حكيم يا أقدم من كل قديم يا أكبر من كل كبير يا ألطف من كل لطيف يا أجل من كل جليل يا أعز من كل عزيز سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا كريم الصفح يا عظيم المن يا كثير الخير يا قديم الفضل يا دائم اللطف يا لطيف الصنع يا منفس الكرب يا كاشف الضر يا مالك الملك يا قاضي الحق سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو في عاده وفي يا من هو في وفائه قوي يا من هو في قوته علي يا من هو في علوه قريب يا من هو في قربه لطيف يا من هو في لطفه شريف يا من هو في شرفه عزيز يا من هو في عزه عظيم يا من هو في عظمته مجيد يا من هو في مجده حميد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا هادي يا داعي يا قاضي يا راضي يا عالي يا باقي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من كل شيء خاضع له يا من كل شيء خاشع له يا من كل شيء كائن له يا من كل شيء موجود به يا من كل شيء منيب إليه يا من كل شيء خائف منه يا من كل شيء قائم به يا من كل شيء صائر إليه يا من كل شيء صائر إليه يا من كل شيء يسبح بحمده يا من كل شيء هالك إلا وجهه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لا مفر إلا إليه يا من لا مفزع إلا إليه يا من لا مقصد إلا إليه يا من لا منجا منه إلا إليه يا من لا يرغب إلا إليه يا من لا حول ولا قوة إلا به يا من لا يستعان إلا به يا من لا يتوكل إلا عليه يا من لا يرجى إلا هو يا من لا يعبد إلا هو سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا خير المرهوبين يا خير المرغوبين يا خير المطلوبين يا خير المسؤولين يا خير المقصودين يا خير المذكورين يا خير المشكورين يا خير المحبوبين يا خير المدعوين يا خير المستأنسين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا غافر
یا ساتر یا قادر یا قاہر یا فاتر یا کاسر یا جابر یا ذاکر یا ناظر یا ناصر سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من خلق فسوى یا من قدر فهدى یا من یکشف البلوى یا من يسمع النجوى یا من ينقذ الغرقى یا من ينجي الهلكى یا من يشفي المرضى یا من اضحك وابكى یا من امات واحیا یا من خلق الزوجین الذکر والانثى سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من فی البر والبحر سبیلہ یا من فی الآفاق آیاتہ یا من فی الآیات برہانہ یا من فی الممات قدرتہ یا من فی القبور عبرتہ یا من فی القیامت ملکہ یا من فی الحساب حیبتہ یا من فی المیزان قضاؤہ یا من فی الجنت ثوابہ یا من فی النار عقابہ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من الیہ یہرب الخائفون یا من الیہ یفزع المذنبون یا من الیہ یقصد المنیبون یا من الیہ یرغب الزاہدون یا من الیہ یلجأ المتحیرون یا من به یستانس المریدون یا من به یفتخر المحبون یا من فی عفوہ یطمع الخاطئون یا من الیہ یسکن الموقنون یا من علیہ یتوکل المتوکلون سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللہم انی اسألک باسمک یا حبیب یا طبیب یا قریب یا رقیب یا حسیب یا محیب یا مصیب یا مجیب یا خبیر یا بصیر سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا اقرب من کل قریب یا حب من کل حبیب یا ابصر من کل بصیر یا اخبر من کل خبیر یا اشرف من کل شریف یا ارفع من کل رفیع یا اقوى من کل قوی یا اغنى من کل غنی یا اجود من کل جواد یا ارأفى من کل رؤوف سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا غالبا غیر مغلوب یا صانعا غیر مصنوع یا خالقا غیر مخلوق یا مالکا غیر مملوک یا قاہرا غیر مقہور یا رافعا غیر مرفوع یا حافظا غیر محفوظ یا ناصرا غیر منصور یا شاہدا غیر غائب یا قریبا غیر بعید سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا نور النور یا منور النور یا خالق النور یا مدبر النور یا مقدر النور یا نور کل نور یا نورا قبل کل نور یا نورا بعد کل نور یا نورا فوق کل نور یا نورا لیس کمثلہ نور سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من عطاؤہ شریف یا من فعلہ لطیف یا من لطفہ مقیم یا من احسانہ قدیم یا من قولہ حق
یا من وعده صدق، یا من عفوه فصل، یا من عذابه عدل، یا من ذکره حلم، یا من فضله عمیم. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. اللہم انی اسألک باسمک یا مسہل یا مفصل، یا مبدل یا مذلل یا منزل یا منول، یا مفضل یا مجزل یا ممہل یا مجمل. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا من یرا ولا یرا، یا من یخلق ولا یخلق، یا من یهدی ولا یهدا، یا من یحیی ولا یحیا، یا من یسأل ولا یسأل، یا من یطعم ولا یطعم، یا من یجیر ولا یجار علیہ، یا من یقضی ولا یقضى علیہ، یا من یحکم ولا یحکم علیہ، یا من لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا نعم الحسیب یا نعم الطبیب، یا نعم الرقیب یا نعم القریب، یا نعم المجیب یا نعم الحبیب، یا نعم الکفیل یا نعم الوکیل، یا نعم المولا یا نعم النصیر. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا سرور العارفین، یا من المحبین، یا انیس المریدین، یا حبیب التوابین، یا رازق المقلین، یا رجاء المذنبین، یا قرۃ عین العابدین، یا منفس عن المکروبین، یا مفرج عن المغمومین، یا الہ الاولین والآخرین. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. اللہم انی اسألک باسمک یا ربنا، یا الہنا، یا سیدنا، یا مولانا، یا ناصرنا، یا حافظنا، یا دلیلنا، یا معیننا، یا حبیبنا، یا طبیبنا. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا رب النبیین والابرار، یا رب الصدیقین والاخیار، یا رب الجنة والنار، یا رب الصغار والکبار، یا رب الحبوب والثمار، یا رب الانہار والاشجار، یا رب الصحاری والقفار، یا رب البرار والبحار، یا رب اللیل والنہار، یا رب الاعلان والاسرار. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا من نفذ فی کل شیء امرہ، یا من لحق بکل شیء علمہ، یا من بلغت الى کل شیء قدرتہ، یا من لا تحصی العباد نعمہ، یا من لا تبلغ الخلائق شکرہ، یا من لا تدرک الافہام جلالہ، یا من لا تنال الاوہام کنہہ، یا من العظمت والکبریاء رداؤہ، یا من لا ترد العباد قضاؤہ، یا من لا ترد العباد قضاءہ، یا من لا ملک الا ملکہ، یا من لا عطاء الا عطاؤہ. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث،
خلصنا من النار يا رب. يا من له المثل الأعلى، يا من له الصفات العليا، يا من له الآخرة والأولى، يا من له الجنة المأوى، يا من له الآيات الكبرى، يا من له الأسماء الحسنى، يا من له الحكم والقضاء، يا من له الهواء والفضاء، يا من له العرش والثرى، يا من له السماوات العلى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا عفو يا غفور يا صبور يا شكور يا رؤوف يا عطوف يا مسؤول يا ودود يا سبوح يا قدوس. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب. يا من في السماوات عظمته، يا من في الأرض آياته، يا من في كل شيء دلائله، يا من في البحار عجائبه، يا من في الجبال خزائنه، يا من يبدأ الخلق ثم يعيده، يا من إليه يرجع الأمر كله، يا من أظهر في كل شيء لطفه، يا من أحسن كل شيء خلقه، يا من تصرف في الخلائق قدرته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب. يا حبيب من لا حبيب له، يا طبيب من لا طبيب له، يا مجيب من لا مجيب له، يا شفيق من لا شفيق له، يا رفيق من لا رفيق له، يا مغيث من لا مغيث له، يا دليل من لا دليل له، يا انیس من لا انیس له، یا راحم من لا راحم له، یا صاحب من لا صاحب له. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب. يا كافي من استكفى، يا هادي من استهدى، يا كالي من استكلى، يا راعي من استرعى، يا شافي من استشفى، يا شافي من استشفى، يا قاضي من استقضى، يا مغني من استغنى، يا موفي من استوفى، يا مقوي من استقوى، يا ولي من استولى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا خالق يا رازق يا ناطق يا صادق يا فالق يا فارق يا فاتق يا راتق يا سابق يا سامق. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب. يا من يقلب الليل والنهار، يا من جعل الظلمات والأنوار، يا من خلق الذل والحرور، يا من سخر الشمس والقمر، يا من قدر الخير والشر، يا من خلق الموت والحياة، يا من له الخلق والأمر، يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من ليس له شريك في الملك، يا من لم يكن له ولي من الذل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب. يا من يعلم مراد المريدين، يا من يعلم ضمير الصامتين، يا من يسمع أنين الواهنين، يا من يرى بكاء الخائفين، يا من يملك هوائج السائلين، يا من يقبل عذر التائبين،
یا من لا یصلح عمل المفسدین، یا من لا یضیع اجر المحسنین، یا من لا یبعد عن قلوب العارفین، یا اجود الاجودین، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، یا دائم البقاء، یا سامع الدعاء، یا واسع العطاء، یا غافر الخطا، یا بدیع السماء، یا حسن البلاء، یا جمیل الثناء، یا قدیم الثناء، یا کثیر الوفاء، یا شریف الجزاء، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، اللہم انی اسألک باسمک یا ستار، یا غفار یا قہار، یا جبار یا صبار، یا بار یا مختار، یا فتاح یا نفاح، یا مرتاح، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، یا من خلقنی وسوانی، یا من رزقنی وربانی، یا من اطعمنی وسقانی، یا من قربنی وادنانی، یا من عصمنی وکفانی، یا من حفظنی وکلانی، یا من اعزنی واغنانی، یا من وفقنی وہدانی، یا من آنسنی، یا من آنسنی وآوانی، یا من اماتنی واحیانی، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، یا من یحق الحق بکلماتہ، یا من یقبل التوبۃ عن عبادہ، یا من یحول بین المرء وقلبہ، یا من لا تنفع الشفاعۃ الا باذنہ، یا من هو اعلم بمن ضل عن سبیلہ، یا من لا معقب لحکمہ، یا من لا راد لقضائہ، یا من انقاد كل شيء لأمره، یا من السماوات مطویات بیمینہ، یا من یرسل الریاح بشرا بین یدی رحمتہ، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، یا من جعل الارض مہادا، یا من جعل الجبال اوتادا، یا من جعل الشمس سراجا، یا من جعل القمر نورا، یا من جعل اللیل لباسا، یا من جعل النہار معاشا، یا من جعل النوم سباتا، یا من جعل السماء بناء، یا من جعل الاشیاء ازواجا، یا من جعل النار مرصادا، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، اللہم انی اسألک باسمک یا سمیع یا شفیع، یا رفیع یا منیع، یا منیع یا سریع، یا بدیع یا کبیر، یا قدیر یا خبیر یا مجیر، سبحانک یا لا الہ الا انت، الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب، یا حیا قبل کل حی، یا حیا بعد کل حی، یا حی الذی لیس کمثلہ حی، یا حی الذی لا یشارکہ حی، یا حی الذی لا یحتاج الی حی، یا حی الذی یمیت کل حی،
یا حی الذی یرزق کل حی، یا حی لم یرث الحیات من حی، یا حی الذی یحیی الموتى، یا حی یا قیوم لا تأخذه سنة ولا نوم، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب، یا من له ذکر لا ينسى، یا من له نور لا يطفى، یا من له نعم لا تعد، یا من له ملک لا يزول، یا من له ثناء لا يحصى، یا من له ثناء لا يحصى، یا من له جلال لا يكيف، یا من له کمال لا يدرك، یا من له قضاء لا يرد، یا من له صفات لا تبدل، یا من له نعوت، یا من له نعوت لا تغیر، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب، یا رب العالمین، یا مالک یوم الدین، یا غایت الطالبین، یا ظہر اللاجین، یا مدرک الہاربین، یا من یحب الصابرین، یا من یحب التوابین، یا من یحب المتطہرین، یا من یحب المحسنین، یا من هو اعلم بالمہتدین، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب، اللہم انی اسألک باسمک یا شفیق یا رفیق یا حفیظ یا محیط یا مقیت یا مغیث یا معز یا مذل یا مبدئ یا معید، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب، یا من هو احد بلا ضد، یا من هو فرد بلا ند، یا من هو صمد بلا عیب، یا من هو وتر بلا کیف، یا من هو قاض بلا حیف، یا من هو رب بلا وزیر، یا من هو عزیز بلا ذل، یا من هو غنی بلا فقر، یا من هو ملک بلا عزل، یا من هو موصوف بلا شبیہ، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب، یا من ذکرہ شرف للذاکرین، یا من شکرہ فوز للشاکرین، یا من حمدہ عز للحامدین، یا من طاعتہ نجات للمطیعین، یا من بابہ مفتوح للطالبین، یا من سبیلہ واضح للمنیبین، یا من آیاتہ برہان للناظرین، یا من کتابہ تذکرۃ للمتقین، یا من رزقہ عموم للطائعین والعاصین، یا من رحمتہ قریب من المحسنین، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب، یا من تبارک اسمہ، یا من تعالی جدہ، یا من لا الہ غیرہ، یا من جل ثناؤہ، یا من تقدست اسماؤہ، یا من یدوم بقاؤہ، یا من العظمت بہاؤہ، یا من الکبریاء رداؤہ، یا من لا تحصى آلاؤہ، یا من لا تعد نعماؤہ، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب، اللہم انی اسألک باسمک یا معین، یا امین، یا مبین، یا متین، یا مکین، یا رشید، یا حمید، یا مجید، یا شدید، یا شہید، سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب،
يا ذا العرش المجيد يا ذا القول السديد يا ذا الفعل الرشيد يا ذا البطش الشديد يا ذا الوعد والوعيد يا من هو الولي الحميد يا من هو فعال لما يريد يا من هو قريب غير بعيد يا من هو على كل شيء شهيد يا من هو ليس بظلام للعبيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لا شريك له ولا وزير يا من لا شبيه له ولا نظير يا خالق الشمس والقمر المنير يا مغني البائس الفقير يا رازق الطفل الصغير يا راحم الشيخ الكبير يا جابر العظم الكثير يا عصمة الخائف المستجير يا من هو بعباده خبير بصير يا من هو على كل شيء قدير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرم يا خالق اللوح والقلم يا بارئ الذر والنسم يا ذا البأس والنقم يا ملهم العرب والعجم يا كاشف الضر والألم يا عالم السر والهمم يا رب البيت الحرم يا رب البيت والحرم يا من خلق الأشياء من العدم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا فاعل يا جاعل يا قابل يا كامل يا فاصل يا واصل يا عادل يا غالب يا طالب يا واهب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من أنعم بتوله يا من أكرم بجوده يا من أكرم بجوده يا من جاد بلطفه يا من تعزز بقدرته يا من قدر بحكمته يا من حكم بتدبيره يا من دبر بعلمه يا من تجاوز بحلمه يا من دنا في علوه يا من علا في ذنوبه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من يخلق ما يشاء يا من يفعل ما يشاء يا من يهدي من يشاء يا من يذل من يشاء يا من يعذب من يشاء يا من يغفر لمن يشاء يا من يعز من يشاء يا من يذل من يشاء يا من يصور في الأرحام ما يشاء يا من يختص برحمته من يشاء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من جعل لكل شيء قدرا يا من لا يشرك في حكمه أحدا يا من جعل الملائكة رسلا يا من جعل في السماء بروجا يا من جعل الأرض قرارا يا من خلق من الماء بشرا يا من جعل لكل شيء أمدا يا من أحاط بكل شيء علما يا من أحصى كل شيء عددا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا بر يا حق يا فرد يا بتر يا صمد يا سرمد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا خير معروف عرف يا أفضل معبود عبد يا أجل مشكور شكر يا أعز مذكور ذكر يا أعلى محمود حمد يا أقدم موجود طلب يا أرفع موصوف وصف
یا اکبر مقصود قصد، یا اکرم مسئول سئل، یا اشرف محبوب علم. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا حبیب الباکین، یا سید المتوکلین، یا ہادی المذلین، یا ولی المؤمنین، یا انیس الذاکرین، یا مفزع الملہوفین، یا مفزع الملہوفین، یا منجی الصادقین، یا اقدر القادرین، یا اعلم العالمین، یا الہ الخلق اجمعین. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا من علا فقہر، یا من ملک فقدر، یا من بطن فخبر، یا من عبد فشکر، یا من عصی فغفر، یا من لا تحویہ الفکر، یا من لا یدرکہ بصر، یا من لا یخفى علیہ اثر، یا رازق البشر، یا مقدر کل قدر. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. اللہم انی اسألک باسمک یا حافظ یا بارئ یا ذارئ یا بازخ یا فارج یا فاتح یا کاشف یا ضامن یا آمر یا ناہی. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا من لا يعلم الغیب الا هو، یا من لا يصرف السوء الا هو، یا من لا يخلق الخلق الا هو، یا من لا يغفر الذنوب، یا من لا يغفر الذنب الا هو، یا من لا يتم النعمة الا هو، یا من لا يقلب القلوب الا هو، یا من لا يدبر الامر الا هو، یا من لا ينزل الغیث الا هو، یا من لا يبسط الرزق الا هو، یا من لا يحيي الموتى، یا من لا يحيي الموتى الا هو. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا معین الضعفاء، یا صاحب الغرباء، یا ناصر الاولیاء، یا قاہر الاعداء، یا رافع السماء، یا انیس الاصفیاء، یا حبیب الاتقیاء، یا کنز الفقراء، یا الہ الاغنیاء، یا اکرم الکرماء. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا کافیا من کل شیء، یا کافیا من کل شیء، یا قائما علی کل شیء، یا من لا یشبہہ شیء، یا من لا یزید فی ملکہ شیء، یا من لا یخفى علیہ شیء، یا من لا ینقص من خزائنہ شیء، یا من لیس کمثلہ شیء، یا من لا یعزب عن علمہ شیء، یا من هو خبیر بکل شیء، یا من وسعت رحمتہ کل شیء. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. اللہم انی اسألک باسمک یا مکرم یا مطعم یا منعم یا معطی یا مغنی یا مقنی یا مفنی یا محیی یا مرضی یا منجی. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث، خلصنا من النار یا رب. یا اول کل شیء و آخرہ، یا الہ کل شیء و ملیکہ، یا رب کل شیء و صانعہ، یا بارئ کل شیء و خالقہ، یا قابض کل شیء و باسطہ، یا مبدئ کل شیء و معیدہ، یا منشئ کل شیء و مقدرہ، یا مکون کل شیء و محولہ، یا محیی کل شیء و ممیتہ، یا خالق کل شیء و وارثہ. سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث،
خلصنا من النار یا رب یا خیر ذاکر و مذکور یا خیر شاکر و مشکور یا خیر حامد و محمود یا خیر شاہد و مشہود یا خیر داعی و مدعو یا خیر مجیب و مجاب یا خیر مؤنس و انیس یا خیر صاحب و جلیس یا خیر مقصود و مطلوب یا خیر حبیب و محبوب سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من هو لمن دعاه مجیب یا من هو لمن اطاعه حبیب یا من هو الى من احبه قریب یا من هو بمن استحفظه رقیب یا من هو بمن رجاه کریم یا من هو بمن عصاه حلیم یا من هو في عظمته رحیم یا من هو في حکمته عظیم یا من هو في احسانه قدیم یا من هو في احسانه قدیم یا من هو بمن اراده علیم سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللہم انی اسألک باسمک یا مسبب یا مرغب یا مقلب یا معقب یا مرتب یا مخوف یا محذر یا مذکر یا مسخر یا مغیر سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من علمه سابق یا من وعده صادق یا من لطفه ظاہر یا من امره غالب یا من کتابه محکم یا من قضاؤه کائن یا من قرآنه مجید یا من ملکه قدیم یا من فضله عمیم یا من عرشه عظیم سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من لا یشغله سمع عن سمع یا من لا يمنعه فعل عن فعل یا من لا يلهيه قول عن قول یا من لا يغلطه سؤال عن سؤال یا من لا يحجبه شيء عن شيء یا من لا يبرمه الحاح الملحين یا من هو غایة مراد المريدين یا من هو منتهى همم العارفين یا من هو منتهى طلب الطالبين یا من لا يخفى عليه ذرة في العالمين سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا حلیما لا يعجل یا جوادا لا يبخل یا صادقا لا يخلف یا وهابا لا يمل یا قاہرا لا يغلب یا عظیما لا يوصف یا عدلا لا يحیف یا غنیا لا يفتقر یا کبیر لا یصغر یا حافظ لا یغفل سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللہم صلی علی محمد وآل محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم پروردگار ابھی ہم نے دعائے جوشن کبیر کی تلاوت کی ہے، اس کو پڑھنے میں یا سننے میں ہم سے جو کمی کوتاہی غلطی اسے معاف فرما۔ اے ہمارے پروردگار، بحق کے چہاردہ معصومین علیہ السلام جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عنایت فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد صالح عنایت فرما، جو بیمار انہیں صحت کاملہ عاجلہ عنایت فرما، جو مقروض ہیں ان کا غیب سے قرض ادا فرما دے۔ پروردگار جو مر چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، جو بے گناہ قید ہیں ان کو رہائی عنایت فرما، تمام ظالموں کو نیست و نابود فرما، ان کی سازشوں کو ناکام و نامراد فرما،
تمام مظلوموں کو صحت و سلامتی عنایت فرما، ان کو اپنے مقاصد میں کامیاب و کامران فرما۔ اے ہمارے مالک، جو لوگ ہم سے دعاؤں کے لیے کہتے ہیں ان سب کی تمام دعائیں باقی 4 معصومین علیہ السلام قبول فرما۔ اے ہمارے پروردگار، اے ہمارے مالک، ہم سب کے تمام مرحومین و مرحومات کی مغفرت فرما، ان کو جوار معصومین علیہ السلام میں جگہ عنایت فرما۔ بالخصوص میری والدہ مرحومہ سیدہ رشیدہ بانو بنت نثار حسین اور میرے والد اشرف حسین ابن حاجی حیدر اور میرے جتنے مرحومین و مرحومات ہیں اور جو بھی مرحومین و مرحومات ہیں، پروردگار ان کو بہترین مغفرت عنایت فرما، بخش دے ان کو پروردگار اس دعا کو پڑھنے والا اگر زندہ ہے تو اس کی توفیقات میں اضافہ فرما، اور اگر مر چکا ہے، اس کا انتقال ہو گیا ہے، تو اس کی مغفرت فرما۔ اور اے پروردگار اپنی آخری حجت امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے اعوان انصار اور ساتھیوں میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم آمین یا رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ صدق اللہ العلی العظیم۔